So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said. السلام عليكم اخواني اخواتي، كيف حالكم؟ معكم راني من قناة Legend Games. مثل ما تشوفون، اليوم عندنا حدث جديد لعبة PES 2018 للاندرويد والايفون، وان شاء الله اليوم الحدث بخير. لكن قبل ما نبدا، لا تنسوا عندنا تحدي، لازم نوصل 5000 مشترك قبل نهاية السنة. اذا ما كنتم مشتركين، لا تنسوا الاشتراك وتفعلوا الجرس حتى يوصلكم اي جديد، واذا كنت مشترك في القناة، لا تنسى تضغط على زر ال like. okay، طبعا اليوم عندنا احداث جدا رائعة. الأحداث هي باكجات الكلاسيكو وباكجات ال other اوروبا، وهنا ال event mode هم ال other اوروبا. راح نبدا بالباكجات. طبعا special agent، هناك باكجات الكلاسيكو و box draw اللي هم other اوروبا. راح نبدا بالكلاسيكو. طبعا هي باكجة الكلاسيكو، 45 كرة موجودة هناك. طبعا مثل ما تشوفون، يعني كل لاعبين كلاسيكو برشلونة وريال مدريد هنا. نروح نشوف يعني شاكو هناك. okay، و 16 كرة black، 22 كرة gold، و7 كرة silver. طبعا 5% تقدر تحصل على كرة سوداء، 80% تقدر تحصل على كرة ذهبية، 15% تقدر تحصل على كرة فضية أو برونزية وبيضة ما تقدر، 0%. نروح نشوف ال box draw هنا. طبعا هذا box draw ال other اوروبا. مثل ما قلت لكم، يعني ال other اوروبا معناها يعني اكو فرق باوروبا قوية جدا، لكن ما موجودة بلعبة PES 2018 لانه مو مرخصة، يعني ما عندهم حقوق ملكية لها، لذلك يعني ما نزلوها، فنزلوا box draw خاص بها. طبعا ثلاث كرات سوداء بس و93 لاعب. راح نروح نشوف نسبة الحصول على اللاعبين بها. ثلاث كرات سوداء، 37 كرة ذهبية، و53 كرة فضية. طبعا اللاعبين اللي راح يحصلون على أكثر نقاط هم بيبي، نيتا، غوريتسكا، كاغاوا، شينجي كاغاوا، ايفانوفيتش. نروح على ال event mode ونشوف شنو هو ال event mode اليوم. صراحة باكجات الكلاسيكو عجبتني جدا. راح ندخل على ال event. مثل ما قلت لكم، هاي ال other European team store، يعني نقاط الفرق الاخرى اللي موجوده لعبه PES لانها مرخصه. يعني مثل هاي الباكجات اللي قبلها 250، يظل ينطوك special trainer واحد واحد واحد، وبعدين توصل 2500 TP ينطوك limit break واحد، وبعدين 5000 TP هم limit break، توصل 10000 TP ينطوك 2 special trainer، و5000 GP توصل 10000 نقطة ينطوك واحد limit break. okay، وتوصل هم 30 TP ينطوك 2 special trainer، 8000 GP. طبعا متعودين على هذا الشي، يعني لانه بكل حدث هيجي. توصل 50 TP ينطوك special trainer X 3، يعني في 3، 10000 GP. توصل 50 TP ينطوك 2 limit break X 2. نروح نشوف tour event اللي هي تشاهد المباراة فقط. طبعا هذه تشاهد المباراة نفسها بالضبط، فقط يعني هناك ماكو limit break. مثل ما تشوفون، يعني limit break مو موجود، نفسها اللي هي بجانبها بالضبط اللي تلعب، بس هناك او اكو limit break، بس لازم توصل 50 TP، بس هذا الشيء يعني مستحيل. okay يا اخواني، طبعا وحصلنا ايضا على 10000 GP كهدية. راح افتحها قدامكم، يعني راح افتح package من ال agent قدامكم، ان شاء الله يطلع لنا لاعب زين. يلا okay، راح نضغط، ان شاء الله لاعب زين، ان شاء الله. لا، فضي. فانيس موري. سيف بدفاع. طبعا اخواني، هذا كان درس لهذا اليوم. اذا كنتم قد استفدتم، لا تنسوا like واشتراك وتفعل الجرس حتى يصلكم اي جديد. لا تنسوا عندنا تحدي، لازم نوصل 5000 مشترك قبل نهاية السنة. عندي ثقة بكم. okay، bye bye، peace out.